محمد يا ربي كرمنا واحد الخير تاع انواع، ان شاء الله رانا فرحين بها وكل العباد فرحين، وان شاء الله جينا عام بخير خير نحرثوا ان شاء الله ونعاودوا الحرث وجينا صعبة، والحمد لله رانا فرحانين بهذا النوع، وجينا الترفاس وجينا كل الخيرات كل الشعب. هذا النوم خير ان شاء الله، والعام خير ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. تاع المطر تنفع الموالين والفلاحين وتنفع كل حيه، والحمد لله يا رب. تاع خير وتاع المسلمين ان شاء الله، رحمه ربي، وربي جاب النو والخيرات تاع ربي للفلاحه المساكين، كل خير، كل خير عطية ربي ان شاء الله.